البنات، السلام عليكم. جيت نوجد معكم واحد الكيك غزاله من موسم ديال الخوخ والشهديه. دابا كاينين، غادي نحتاجو 3 ديال الشهديات، غادي نقيوهم يكونوا طايبين شوية ونقطعوهم على هذا الشكل هذا. من بعد انني غادي ناخذ moule، اي moule عندكم، ناخذ moule ديال الزاج، غادي ندير فيه، نحط فيه الكراميل. الكراميل déjà مشاركاه معكم، اللي بغى نعاود معاه يعني نصوب معاه الكراميل يا مرحبا. يعني هذا كيك بالخوخ caramélisé، يا مرحبا. كما كتشوفوني انني هاد الكراميل كنوزعو على ال moule كما كتشوفوا وهو سخون، وغنحاول غادي نوزعو على ال moule كامل، ونحاول غادي نقاد هذاك الخوخ يعني وحده على وحده، كما حتى نقاد ال moule ديالي. هذيك الطبقة التحتانيه كلها نموليها بالقطع ديال الخوخ. اللي بغى يدير الخوخ واللي بغى يدير الشهديه، انا بالنسبة ليا درت غير الخوخ، صراحة تيجي زوين. au même temps كنصنع منه حتى ال confiture وداك الشيء. صافي. après من بعد ما قديتها بحال هذا الشكل هذا، بغيتو ديروا افقي عمودي، المهم الشكل اللي يتغطى السطح ديال سميتو. ناخذ واحد ال moule اننا غادي ناخذ فيه البيض، 3 د البيضات وكاس ديال السكر سنيده، كما كتشوفوا قبيصه ديال الملحة، وغادي نخلط كلشي اما ال fouet واما ونزيدو عليه واحد الكاس ديال الزيت ولا طراب ولا ال mixeur ولا المهم اللي عندكم. صافي. كنزيد واحد deux sachets ديال vanille، نخلط كل حاجة نزيدها ونخلط. من بعد غادي نزيد واحد الكاس ديال الحليب وغادي نخلط مزيان. من بعد غادي نزيدو الكاس الاول ونزيدو الكاس الثاني. من بعد كنزيدو واحد الخماره ديال يعني 2 خمارات ديال 14 غرام، هذه 7 7، وغادي نزيدهم. وغادي من بعد يعني من درت الكاس الاول زدت 2 خمارات، ومن بعد غادي نزيد كاس الثاني، يعني هذا هو القوام كما كتشوفوا. يعني ملي كترسم 8 على الخليط كتبقى الفوق ما كتنزلش عرف الخليط زوين. après غادي كنحطوه كنوزعوه على هذيك الطبقة الاولى ديال الخوخ. صراحة طريقه سهلة ديال سميتو، اغتنموا الموسم ديال الخوخ. وغادي ندخلوها للفرن كما يكون على 180، تدخلوها على البارد. من بعد انها غادي طيب من التحت، ومن بعد غادي نشعلوها ليها الفوق. ونتمنى يكون عجبكم هذا الكيك هذا، ما تنسونيش بال like وال partage وعلى les amis. واللي بغى يسقيها يسقيها ويقلبها في ال moule. انا صراحة زعما فاس في الحموريه، ولكن مزيانه جات اللوغو ديالها زوين، وكتخليوها حتى تتبرد عاد كتحطوها. وبصحتكم وراحتكم، وما تنسونيش بال like وال partage و s'abonner، والله يسهل عليكم، وشكرا.